في هاد لا سيونس غادي نشوفو لي فورمulaire MDI. C'est une suite ديال TP ديال la séance dernière. Les formulaires MDI, on va créer une formulaire de recherche avec plusieurs critères. اول حاجه نعمل التيست، نعاودو نعملو التيست د لابليكاسيون باش نعقلو شنو كنا عملنا فيها. دونك كانت عندنا فورمولير ديال المنيو، اذا عقلتو عملنا المنيو ستريب. دونك كليكي في جروب كتافيشا لي الفورمولير ديال جروب. يعني كليكي في ستاجير كتافيشا الانترفاس ديال ستاجير. دونك بالنسبه للجروب، دونك عندنا كلاس جروب ها هي فيها لو نون فيليير نيفو. Voilà, avec deux constructeurs. Maintenant, une classe qui fait une collection de les groupes. On a un constructeur, on a rechercher, ajouter, supprimer et modifier. On a la classe stagiaire. Voilà. Nom, prénom, on dit là. On a l'attribut de type groupe. Donc chaque stagiaire est affecté à un groupe. Voilà. في الفورمولير ديال الجروب عندنا هاد الكومبو بوكس عملنا فيه عملنا دون مانيير ستاتيك، عملنا فيه لي فيليير اللي كاينين. عندنا دو راديو بوطون بور نيفو، وهنا كتابي لو نون ديال الجروب. فوا كتكليكي ريشيرشي كيتافيشيو لك لي دوني ديالو. لي بوطون دافيغاسيون عندنا اجوتي، موديفيي، سوبريمي، افيشي. قلنا شنو كتعمل باقي ما عملناها. دونك عملنا ستاجير، هاد لا ميثود هادي ستاجير كتحل لي الانترفاس ستاجير مزيان. دونك افيشي يمكن باقي ما عملناها. عملنا اجوتي، فوالا اجوتي، فيدي، ريشيرشي stagiaire par numéro, modifier les données plutôt le groupe pardon, modifier les données du groupe, supprimer un groupe, les boutons de navigation. Donc هادشي اللي عملنا. ملي كتكليكي في البوطون ياك كتدخل كتعطيك الانترفاس ستاجير. دونك هاد البوطون هذا بويسك دابا عملنا المنيو ياك، انا غنزول هاد البوطون نسوبريمي نجينيري. بويسك حنا باش ندخلو ناجوتيو لي ستاجير عندنا في المنيو نقدر ندخل من المنيو. وهاد افيشي باقي ما عملناها، كتافيشي لي جروب اللي عندي باقي ما عملناها ياك. هادي مسحنا فوالا. دونك اذا بغينا نكتبو الكود ديال افيشي باش نافيشي لي جروب. دونك هنا اذا بغيت نستعمل داتا سورس شنو غنكتب داتا جريد فيو بوين داتا سورس ايغال لا ليست ديالي لي جروب فين كاينه في لا كلاس الجروب. وحنا اذا عقلتو مره اخرى كنا ديكلارينا لي زوبجي ديال لا كلاس بوبليك ستاتيك في الانترفاس ديال المنيو. علاش؟ باش يكونوا جلوبال في لي فورم ديالي كاملين بهم. متفقين معايا؟ باش يكونوا جلوبال في لي فورم كاملين بهم. نفس لا ليست غنخدم بها في لي انترفاس كاملين، حيت اذا ما كناش عملناها ستاتيك شاك فوا كنعمل نيو، وملي كنعمل نيو لا كلاس كيتكريا اوبجي واحد اخر. لوبجي ديال ليست ها هو كاين هنا اسمه ال جي. كنرجع للانترفاس دونك كليكي افيشي. دونك هو اف منيو. حنا كنعرفوا كيفاش ناكسيديو شي دوني ستاتيك. دونك اسم لا كلاس بوين ال جي بوين داتا جريد فيو ما تعمرش بلوبجي ديال لا كلاس مر بلا ليست اللي هي كنا سميناها الستيب. غنزيدو تزويده داتا جريد فيو قبل نول. فوالا بالنسبه للانترفاس ستاجير ها هو كانت عندنا اجوتي حتى هي موديفي سوبريمي. زدنا له الجروب هذا، وزدنا ان في الفورم لود ديال هذا الفورم يعني ولا في الكونستركتور خصني نعمل الكود اللي قرا لي من ديك لا ليست دي جروب ويعمر لي الكومبو بوكس. ها هي ليفينمون ديالنا. قلنا اذا بغيت نجينيري الفورم لود كنكليكي غير في الفورم، في اي موطع في الفورم كتجينيرالي ليفينمون. بوغ شاك جروب من لا ليست ديال الجروب كومبو بوكس ديال الجروب بوين ايتمز بوين اد. كاين طريقه اخرى كيفاش نعمر الكومبو بوكس بداتا سورس، حنا غنعملوها دابا في ليكزامبل اللي ماشي. دونك اذا كان
عامر كاونت ديالو كبر من 0 يسيليكسيوني لو بروميي، سينو غادي يبقى خاوي. هادي يمكن نقدروا اذا بغينا نزودوها ونخليوها، يقدر يكون نول يقدر يكون افيك لو جروب. اذا عملت اجوتي ها هي كيقرا لي النيميرو لو نون لو برينون فوالا. اذا كان كاين اذا كان الكومبو بوكس عامر ياك يقرا لي حتى لو جروب. اذا كان الكومبو بوكس خاوي حتى حنا عاملين كيطلع واحد كيبان في الاولين ديما. اذا كان عامر عملنا لو سيليكسيوني لو بروميي، ضروري يكون شي واحد مسيليكسيوني. غير هنا قلنا ستاجير ما عندوش غير لو نون دو جروب، عنده لوبجي جروب. دونك باش ندوز من لو نون دو جروب لوبجي كنعيط نغوشيرشي. ابري جو في انستونسي ستاجير بالجروب. الز شنو يعني؟ الكومبو بوكس خاوي، انا جيت نكري ستاجير وانا باقي ما عنديش جروب. في هذه الحاله اي كريي لوبجي ستاجير بلا جروب. في لي دو كا يعني سواء دخل الاف ولا الالز غادي يكمل وغادي اجوتي لوبجي في لا كلاس. وهنا حتى بوسك اجوتي كتبوطوني ان بوليان، اذا تاجوتا عطيني لوبجي اي اجوتي وغادي تبوزيسيونا في لو ديرني. حيت ملي كناجوتي انا ديما كناجوتي الاخراني. موديفيها هي باقي ما بدلناش فيها انه يقدر يموديفي حتى لو جروب. اذا بغينا يقدر يموديفي حتى لو جروب خصني نزيدو لهنايا. دونك بالنسبه نسوبريمي اي سوبريمي ابار نيميرو ما غاديش نحتاج لو جروب. افيشي لي دوني ديال ستاجير. عملنا حنا لي دو تيست هنا، دو داتا جريد فيو. اذا بغيت نعمرها بالبوك ولا بلا بوك. في الاولانيه قلنا له اذا كان الجروب ديفيرون نول غادي اجوتي ليه حتى لو نون دو الجروب، كان كيساوي نول غادي يعطيني غير لي زانفورماسيون ستاجير بلا جروب. دابا اذا عقلتو ملي كنا عملنا داتا جريد فيو بوين داتا سورس ايتيغال لا ليست ديال لي جروب، كان عطاني هنايا في هذه الحاله هذه كان افيشا لي اسم البروجي جيستيون ستاجير. راه عندكم الفيديو جيستيون ستاجير بوين جروب. علاش؟ حيت هو ملي كتجي تعيط في داتا سورس ملي كياخذ لي دوني وكيجبر اوبجي، حيت في ستاجير ها هو ملي غيوصل لهذا غيجبرو اوبجي، دونك كيمشي غوشيرشي على تو سترينغ ديالو. دونك غيافيشي لي اللي عندي في تو سترينغ. الا ما كانتش عندي تو سترينغ كيعمل لي هو لو نون ديال البروجي بوين لو نون ديال لا كلاس. حنا مشينا كنا بدلنا في تو سترينغ ديال جروب، ها هي دينا فيها لو نون باش تافيشي لي غير لو نون. دونك نعاودو نعملو لي تيست. كري جروب نسميه تي دي اي 105 تي دي اي فوالا تي اس نعملو اجوتي. داكوغ. دونك هاد افيشي غير زيدت انا قبيله حيت حنا عملنا هنايا بان ياك كنا عملنا شاك فوا كيتاجوتا كتاكتويزا كتخوا كتعاود تمر. كنا عملنا هذاك الكود ديال البوطون افيشي. دونك انا غادي نزول ديك البوطون افيشي. كنا عملنا شاك فوا كان اجوتي كيعيط اون ميثود اكتواليزي فين هي فتشو عليها فين هي اكتواليزي. ها هي اللي فيها الكود اللي عملته انا في افيشي. يعني كي فيديو كيعاود يعمر داتا جريد فيو. فوالا اجوتي واحد اخر اللي هو تي دي اي 106 باغ اكزومبل. اجوتي فوالا ها هو. اذا عملت شديت الانترفاس ياك انا شديتها وعاودت حليت ستاجير ها هما طلعوا لي ديك لي دو جروب اللي عملنا ديجا. ستاجير نيميرو 1 لو نون ديالو فوالا. اجوتي واحد اخر من افيشي ها هما. لاحظوا حتى هنا عطاني لو نو حيتاش عملناه في هاد ليكزومبل اللي كانت خاويه ما عملناش لي كولون حيت كاين في تو سترينغ عطيناه لو نو. وعاد لي ميثود نافيغاسيون كنا عملناهم والتيست. دونك دابا بغيت نغوشيرشي حتى على شي واحد. دونك دابا غنكملوا التي بي ديالنا. الغومارك اللي كتلاحظوا هنايا ملي كيكون عندي هنا هادو كيتسموا دي فورمولير اللي
سيباري ياك. دونك اون فوا كنحل المنيو كتطلع لي كل وحده سيباري، ما كيتافيشاوش في وسط هاد الانترفاس اللي فيه المنيو. دابا هادي ما طلعليش فيها المنيو، هادي حتى هي بقات الفورم ديال المنيو بوحده وتكرياو لي دو انترفاس اللي هما سيباري. الحل اذا بغيت هادو بجوج يتحلوا لي لداخل هنا في وسط، هادي تكون عندي فورم وحده كلشي كيتحل في الوسط، كيتحل اتاشي بها. هادو كيتسموا لي فورمولير ام دي اي، لي زوطر سي اس دي اي. Les applications d'interface multi-document هي MDI. معنى ديال MDI permet d'afficher simultanément en même temps plusieurs documents, plusieurs interfaces, plusieurs documents, chacun dans une fenêtre différente. كل وحده فيهم fenêtre مختلفة. Mais les applications MDI comportent souvent un élément de menu fenêtre contenant des sous-menus qui permettent de passer d'une fenêtre ou d'un document à un autre. Donc هنا ال MDI qui permet d'afficher simultanément plusieurs documents كل واحد في فورمولير. في وسط هذاك الفورمولير ديالي البارون كنسميوها البارون. افيك خصو في الحاله الفورمولير MDI كيكون عندي ضروري يكون عندي ان منيو افيك سوا هنا شنو كنقصدو بسو منيو، يعني يقدر يكون عندي هنايا ستاجير وباقي عنده ان منيو هنايا، وباقي عندنا ان منيو هنا، هذا باقي عنده ان سو منيو. Donc les applications MDI basées sur deux types de formulaires. Le formulaire MDI parent ou le MDI enfant. Donc le MDI parent, je te connais, constitue la base d'une application MDI. Ce formulaire contient les fenêtres MDI enfant. هي la formulaire de base. هي اللي كيكون فيها المنيو. هي اللي ملي غنكليكي في شي اليمون من المنيو غيتافيشاو لي لي زوطر في الوسط. الفورمولير ام دي اي انفون هما لي فenêtre هما اللي كيتحلوا من بعد dans lesquels l'utilisateur interagit avec l'application MDI. Comment rendre واحد الفورمولير لي فورمولير ديالي MDI. دونك هنا عندنا اكزامبل كي ان فورمولير MDI بارون كنكري فورمولير كان فيه ان منيو. دونك dans la fenêtre propriété كنمشي للبروبريتي دهداك البارون ولا بالكود سا شارب كنعطيوه عنده واحد لاتريبي اللي هو is MDI container. باغ ديفو راه فولس. اون فوا كنعطيه ترو كيرجع كي اكسبتي يتحلوا في وسط منه لي زوطر فورمولير. ou au lieu d'ajouter au projet une fenêtre Windows Phone on ajoute formulaire parent MDI. عندي دو شوا، اما نعمل في نوفو ما نعملش ويندوز فون نعمل فورمولير بارون MDI، ولا نعمل ويندوز فون نمشي نبدلها في MDI كونتينر ديالها. هادي بالنسبه للبارون. دابا ملي كنكليكي في المنيو كنبغي تحلي في وسط منها واحد الفورم. هنا حنا كيفاش كنعملو كنانستونسيو الفورم كنعملو بوان شو. قبل ما نعمل لها بوان شو باش نقول لها تحل في الوسط كنقول لها MDI بارنت. البارنت ديالك هو لو 10. حنا نشوفوا ليكزامبل، شوفوا معايا ليكزامبل. دابا حنا قلنا هنا ملي كيتحل كل وحده ياك على برا ابار. دونك شنو غادي نعملو دابا بغينا نحلوه في الوسط. هنا كنجي لهاد الفورمولير هادي ديالي هنا في البروبريتي هاهي is MDI container غنعطيها ترو. لاحظوا شنو وقع الوسط ديالها تبدل لا كولور ديالو بقى كيبان المنيو بوحدو وهادي هكذا. دونك اذا بغيت نعملها في الكود غنجي هنا وغادي نعمل لا فورمولير ديالي is MDI container ايتيغال ترو. دونك سواء كنعملها هنايا ولا كنعملها في ديزاينر. دونك انا عملتها هنايا ها هي is MDI container true. دابا واخا غنعمل هادي شوفوا معايا دابا هذا سان كونتونور ديال لي فورم مي واخا هكذا باقا كتحلي هادي على برا. دابا اذا بغيت تحل داخل في وسط هادي شنو كنعمل؟ كنجي ملي نكليكي في جروب فوالا باش نقول لها تحل داخل غنقول له بان هاد الجروب هاد الاف
البارنت ديالها ام دي اي بارنت ديالها هو شكون؟ هي هاد الفورم اللي فيها المنيو، يعني هي 10. انا كنعرفو 10 سي لوبجي كورون، هو هاد لوبجي. داكوغ، لا ميم شوز بالنسبه لهادي. باش تحل في الوسط غنقول لها البارنت ديالك هو هذا. كي نعمل دابا التيست، داكوغ، تحلت في الوسط حتى هي في الوسط. شوف واخا كنديبلاسيها كديبلاسا في الوسط ديال الفورم ديالي. ها اذا بغيت تكبر الفورمولير ديال المنيو تافيشا في لا توتاليتي ديال الباج، كنجي هنا تكبر، تاخذ ديال الانترفاس كامل ديالي. غنجي هنا فوالا، هادي هي الفورم ديالي. خصني هاتي هنا، خصني اون بروبريتي اللي هي كليكيت في، لا خصني نكليكي في الفورم. في ويندو ستيت غنعطيها جو في ماكسيميزي هذاك لافيشاج ديالها. دونك هنايا ها هي بانت في لا فورم بانت في الاسباس اللي عندي كامل. داكوغ، بغيت هادوك ياخذوا الاسباس كامل، غادي نرجع سوا هنايا نقدر نعطيها اف بوين ياك ستيت، ياك نعطيها ويندو ستيت بوين ماكسيمايز، ياك ولا هنايا نرجع للفورم ديالي هادي ونعطيها ماكسيميزر. داكوغ، دونك تو سكي ديزاين، كيفاش تبان لا فورم، لا تاي، لي كولور، وهذا باقي غنشوفهم في داتا بي من بعد. ها كنبغي ندوز هادو الشيء اللي مهم، لان غنبقى نبقاو نعاودو فيه من بعد، اللي كيطيح لكم في الامتحان هو اللي مهم غتحتاجو في لابليكاسيون دو جيستيون. مي باقي غنزيدو نديتايو في الديزاين، في لي زيليمون، في ستايل ديالهم، في الفورم. باقي غنعملو نخدمو دي تي بي دي جو سامبل. فوالا، ملي كتماكسيميزي كيزول ديك لونطيط اللي كاين الفوق. هادي بانت، هادي واقيلا نسيت ياك، لا صافي هاي لاحظوا كيبانوا في الانترفاس كامل. دابا نقدر نسونطريهم باش يجيب لي سونطري، وهنا نقدر نصغر. هاو الانترفاس، ها هي داكوغ. دونك واضحه الام دي اي. كمل استاذ، واضحه. داكوغ، واضحه مزيان. هذا بوغ لافيشاج ديال الفورمولير ام دي اي. دونك دابا غندوزو نكملو على التي بي ديالنا على الكود. قبيله كنت عامله افيشي، قلت خصني نزولها ياك من هنا من الجروب، حيت حنايا عاملين اكطواليزي شاك فوا كيتاكطواليزا. هادي قلت غير زايده اذا عقلتو، حيت حنا ملي كنعملو هذيك الكود عندنا ديجا. منا في une méthode qui s'appelle actualiser. دابا غنكري واحد الفورمولير جديده، غنزيدها فورمولير دو ريشيرش. كنغوشيرشي على لي ستاجير، سواء نغوشيرشي بار جروب، بار نيميرو، بار نوم، بار فيليير، بار نيفو. نقدر نغوشيرشي بزاف ديال لي نوم. نطريي لا ليست ديال لي ستاجير. كنجي غنكري فورم نسميها اف ريشيرش. في هاد لا فورمولير غادي نعمل واحد البانل ولا واحد الجروب بوكس.
ها هو غادي نعطيه كوم تيتر كريتير دو ريشيرش. كريتير دو ريشيرش غادي ناجوتي فيه لي كريتير دو ريشيرش. دونك في لي ريشيرش عندي دو شوا. اون ملي كنهضروا على لي ريشيرش ملتي كريتير دونك يعني عندي ريشيرش يقدر يكون فيه بزاف ديال لي كريتير. نريشيرشي بالجروب ونزيد عليه مثلا فيليير ونزيد عليه لو نون ونزيد عليه يعني نقدر نختار هادو كاملين مع بعضهم. نقول له يعطيني لي ستاجير اللي هما تي دي اي 201 واللي لو نون ديالهم كومونس باغ اس باغ اكزومبل. دونك هنا نقدر ندخل بزاف ديال لي كريتير. هذا ريشيرش ملتي كريتير. في ليكزومبل اللي غنعملو الاولاني غادي نعملو بزاف ديال لي كريتير مي ما غنعملوش بانه يريشيرشي بهم كاملين اليوم. دونك غيعملو بانه غيريشيرشي بواحد فيهم. غنعطيه ان راديو. الفرق شنو كان؟ اذا كان غيريشيرشي بهم كاملين خصني نعطيه تشيك بوكس يعني يقدر يكوشي بزاف. يكوشي الجروب ويكوشي لو نون ويسيزير ويكوشي باغ اكزومبل شنو عندنا في الستاجير نيفو باغ اكزومبل نزيدو حتى لو نيفو. المهم ان تيست اذا كانت عندنا في نزيد حتى في على حسب لي فالور اللي عندنا. اذا كان عندي واخا عنده بزاف د لي شوا مي فاغ الريشيرش غير بواحد فيهم هنا نستعمل غير راديو بوتون. دونك انا نستعمل لي راديو بوتون في الكا ديال اليوم ديالنا. دونك غنعطيه لي شوا نقول له واش غتريشيرشي باغ niveau, par filière, par groupe, par niveau, par filière ou la par nom. D'accord. نقدر نزيد ça par numéro. Ouais. هادي غنكتب فيها جروب. هادي فيلير وهادي نيفو. هادي ملي كتدخلوا شي سيت ويب راه كيعطيك لي كريتير دو ريشيرش ياك. بغيتي تفاسيليتي لاكسي لي دوني اذا كانوا عندك بزاف لي ستاجير مثلا انا ما غاديش نشوف لي ستاجير ديال المدرسه كامله نقدر نمشي بارفوا نغوشيرشي غير اللي عنده نومبر دابسونس اكثر من 10 غير اللي تي دي اي غير اللي تي دي ام اللي هو مثلا اللي هو تي دي اي وهو في الغالب كيكون خصهم يقدروا يكونوا بجوج انا يكون تي دي اي زائد لو نون ديالو هو باغ اكزومبل منصور دونك كيطلع لي لي ستاجير اللي عندهم هاد لي دو كريتير. حنا في الكا ديالنا واحد بواحد من بعد غنبدلوهم نردوهم تشيك بوكس في اكزومبل اللي مور هذا الحصه اللي ما جاي يمكن. لي كريتير دو ريشيرش هما هادو. دونك اون فوا يختار جروب خصو يعطيني سيزي لو جروب. اون فوا يختار الفيليير خصو يعطيني نختار الفيليير. اون فوا يختار النيفو خصو يعطيني ندخل النيفو. يختار لو نون خصو يعطيني لو نون. مي انا بور فاسيليتي لا ريشيرش شنو غادي نعمل؟ واحد لابل غادي نعمل بالنسبه للجروب نقدر نعطي ان كومبو بوكس بويسك لي جروب كاينين
باش ما نخليلوش لو شوا انا مثلا ملي تي دي اي اسباس 101 ولا بلا نمشي غوشيرشي ما يجبروش لان عندي بلا اسباس، دونك كنعطيه انا يختار اش من جروب ان كومبو بوكس. فوالا اذا كليكيت في الجروب خصو يبان لي هنا الجروب، خصو يعمر هذا بلي جروب ياك. كليكيت فيليير خصو يكتب لي هنا فيليير يعمر هذا بلي فيليير. كليكيت في النيفو خصو يكتب لي هنايا النيفو ياك، يعمر هذا بلي نيفو. غير بالنسبه لو نو ما غاديش يكون عندي ان كومبو بوكس، غيكون عندي واحد التكست اللي خصو يكتب فيه مثلا لو نو. دونك هنا عندي لو شوا، سوا غنعملو كل واحد غنعملو ديالو وغنلعب على لا فيزيبيليتي ديالو. غنعمل لابل و كومبو بوكس بور لو جروب، لابل و كومبو بوكس بور الفيليير، لابل و كومبو بور نيفو، وشاك فوا كليكا في هذا ديال الجروب غيرجع فيزيبل وديال لوطر غيرجع انفيزيبل. كليكا في فيليير عاوتاني هكذا، ديال الفيليير هو اللي غيرجع فيزيبل لي زوطر يرجعوا انفيزيبل. ولا نعمل واحد لابل واحد الكومبو بوكس ونقول له ملي كليكي في جروب يعمرهم لي بالجروب ويكتب لي هنايا جروب، ملي كليكي في الفيليير يعمر بالفيليير ويكتب لي هنايا فيليير. نيفو لا ميم شوز. بقات لي في لو نو، اذا بغيت نعمل نقدر نعمل هكذا واحد تكست بوكس. فوالا سواء نخلي ديالها ابار ديال نيفو ولا يكون كيبان تنكليك يكون كاشي في نفس لومبلاسمون، يكون كاشي وكيبان. نعملو مثلا هنا ها هو انا عندي جوج يكون كاشي وكيبان حتى نكليكي في لوطر عندي لو شوا. غير باش يبان لكم دابا غنزلو هنا، مي غنزلو في ميم امبلاسمون من بعد غنردو هنايا حدا هذا. دونك هذا غنخلي التكست ديالو، غادي نزولو التكست، غنزولو التكست حيت في الاول ملي يطلع الانترفاس ما خصوش يبان لي ياك، تنكليكي في شي واحد فيهم. دابا اون فوا عملت جروب واخترت الجروب اللي خصني نعمل ان بوطون كتب فيه. شوف دابا بوغ هاد الانترفاس دو ريشيرش كاين بزاف ديال لي كونسيبسيون اللي نقدروا نعملو. نقدر نعملو اون فوا يختار شي واحد من هنا بلا ما يكليكي في البوطون يبان له. نقدر نعملو اون فوا يبدا يكتب في التكست يبان لافيشاج، نقدروا نعملوه في بوطون. دونك كاين بزاف ديال لي كونسيبسيون، مي شاك فوا حنا غنشوفو اون كونسيبسيون ديفيرونت على لوطر. دابا غنعملو الكود في بوطون كليكي ريشيرش داكوغ. دونك هذا خصني نعقل على الاسم ديالو، اسمو لابل واحد. فوالا هذا كومبو بوكس واحد، هذا تكست بوكس واحد. وغادي نعمل انا باش نغوشيرشي ستاجير باغ جروب غيطلعوا لي بزاف ديال الجروب. دونك خصني فين افيشيهم، انا افيشيهم في اون داتا جريد فيو باغ اكزومبل. من داتا جريد فيو ها هي. داكوغ كتبقى نفس الفكره اللي قلنا مره اخرى. داتا جريد فيو واش غادي نعمرها لين باغ لين ولا غنعمرها بداتا سورس. اذا بغينا لا بلو سامبل هي انني نعمرها بداتا سورس. اذا بغيت نعمرها بداتا سورس غنخليها فيد هكذا ونقدر نعمل واحد الحاله. مثلا اذا دخلت لانترفاس في الاول يبان لي كلشي هنا لي ستاجير كاملين. ملي نكليكي في شي كريتير دو ريشيرش ونغوشيرشي يبانوا لي غير ديال ديك الكريتير. دونك اذا بغينا نعملو هكذا غادي نجي غنقولو في الفورم لود، ولا غنعمل هاد المره ديما كنعمل في الفورم لود، هاد المره نعمل الكود في الكونستركتور. نقولو هنا في الكونستركتور هذيك الداتا جريد فيو بوان داتا سورس يعطيها لا ليست ديال لي ستاجير. فين عندنا لا ليست في لا كلاس ستاجير. لا كلاس ستاجير لوبجي ديالها كاين. دونك اللي شاف التيبي اللي صيفطلو راه عارفني على من كنهضر، اللي ما شافوش راه ما يعرفنيش على من كنهضر. صيفطكم تيبي وصيفطكم فيديو، ولكن اللي ما شافوش الفورم ديال المنيو بوان لوبجي دو لا كلاس بوان لا ليست. هاهي ما غنعملهاش نول هنا عاد افيكتا لانها راه غتكون نول حيت يلاه غتلونسا الانترفاس. بغيت نافيشي هادي، دونك باش نافيشيها غنزيدها في المنيو. دونك سواء غنزيد هنا ريشيرش ولا هنايا. نقدر مثلا نعمل هنا في ستاجير
كنسميها ميزاجور في الاول. ملي كليكي في ميزاجور يدخل الفورم اللي عملنا الاولانيه، ملي كليكي في ريشيرش يدخل الفورم اللي عملنا دابا. ها هي ميزاجور، غادي يجي غيجيب لي هادشي هذا اللي عملت هنا، الفورم ديال اف ستاجير اللي عملناها في الاول. ملي كليكي في ريشيرش يعمل لي هادي، غير شنو هنا سي اف ريشيرش. فوالا باش تافيشي لي في الوسط غنعطيها الام دي اي بارنت 10. كي عملت ليكزيكسيون خصني ناجوتي بعدا كلك جروب كلك ستاجير، لان باقي لي دوني كيتسجلوا او نيفو في الميموار. لا عرفت كنكليكي حتى لا دوزيام فوا عاد كتكبر. علاش زعما لو نو سي تي دي اي يا واحد مثلا تي دي اي 102. غادي نجي هنا ستاجير ريشيرش، ما كاين حتى واحد طلعت لي خاويه، ما كاين لي كولون. دونك اذا عملت ميزاجور لو نو سي فوالا غادي نكليكي هنايا في الريشيرش. هيا طلعت لي دو اللي كاينين، باغ ديفو راه كاينين دو. اذا بغيت دابا عاد نعمل ريشيرش شنو خصني نعمل؟ اذا كنت ديجا لو جروب هو اللي مكليكي ياك غيطلع لي عمر هذا بلي جروب، غادي نعمل ريشيرشات افيشاو. كانت فيليير غيطلع لي عمر هذا بالفيليير. هادو بعدا ما خصهمش يكونوا باينين حتى نكليكي في هادو. في الاول هادو خصني نعملهم انفيزيبل. هذا كومبو بوكس واحد غنعملو فيزيبل فولس. فين هي فيزيبل؟ ها هي نعطيها فولس، سواء نعملها في الكود ولا نعملها هنايا. دونك هذا فيزيبل، لا فيزيبيليتي ديالو فولس. هذاك اللابل اللي كان عندي ما فيه حتى شي تكست تبلوكا فيزيو ستوديو. تسناو بالنسبه للفيزيبيليتي قلنا هذا غنردوه فولس. في الفيزيبيليتي كانتو عرضو فولس، ما تسجلش هذيك الموديفيكاسيون اللي عملت. هذا غيرجع حتى هو فولس. لابل حتى هو فولس. ما اذا لاحظتوا بالنسبه لي راديو بوتون، لي راديو بوتون راه فورسيمون كيكون واحد مكوشي. دونك شنو الحل اللي نقدر نعمل؟ هو انني نزيد نجي هنا نزيد واحد الراديو بوتون نعمل فيه اول ياك تو لي ستاجير. باغ ديفو يطلع مكوشي هذا. هذا باغ ديفو اللي يكون مكوشي. فوالا حتى في الاول حنا عاملين كيطلعوا كاملين. صافي. دونك في الاول ملي غادي نكتب هكذا راه كيكون مكوشي. فوالا هذا وكيطلعوا كاملين. دابا باقي ما عندي حتى واحد. هذه خصني نعطيها تكبر هاد لانترفاس. نجي نعمل لها هنا ماكسيميزي. فوالا بقى لي دابا قلنا ملي كليكي في الجروب خصها تعمر هذه بلي جروب وخصو يتكتب ليه هنا جروب. نعملو الكليك في الراديو بوتون. ملي كليكي هنا ها هو سي ليفينمون تشيك تشانجت، يعني ملي كيتشونجي واش شوفوا لي كليك تما كيكون صوب ملي كتكوشا ولا ملي كديكوشا. حنا بولي راديو بوتون اغلبيه
كنكوشيو، لان فوقاش كديكوشا ملي كنكوشي شي واحد اخر. حتى هذا كاين فرق ما بين تشيك بوكس الراديو بوتو. انا تشيك بوكس في ليفينمون هادي كيكون سوا ملي كيتكوشا ولا كيديكوشا، مي في الراديو بوتو اغلبيه كيتيكزيكوتا ملي كيتكوشا، لان باش يديكوشا خصو تيتكوشا واحد اخر، ماشي حنا اللي كنديكوشيو. اون فوا كنكوشي واحد اخر راه كيديكوشا معانا. في الراديو بوتو غادي نقول له ملي كليكي في هادي اللابل ديال لابل واحد بوان تكست غيتكتب لي فيه جروب. فوالا، وقلنا خصو هاد الكومبو بوكس يعمر بلي جروب اللي كاينين في لا ليست. دونك شفنا الطريقه اللي شفناها باش كنعمروا الكومبو بوكس هي هادي، انا غنكتبهم بعد نبدلها. هي فور ايتش جروب ماين من لا ليست ديال لي جروب اللي كاينه في الاف منيو بوان لوبجي هذا بوان ليست جروب. قلنا كومبو بوكس واحد بوان ايتمز بوان اد، نعطيه هذاك الايتم بوان نو. غير خصني شاك فوا ماشي بقى يزيد لي عليهم، خصني نفيديه قبل ما نعمرو. نفيديه كومبو بوكس واحد بوان ايتمز بوان كلير. دابا هنا نحاول اجوتي دي جروب. اذا عملت ريشيرش كيما عندي حتى واحد نورمال، اذا كليكت في جروب شنو ما عملنا لهمش فيزيبل ترو، خصهم يرجعوا فيزيبل، خصهم يبقاو يبانو. نسينا دونك خصو بعدا لابل واحد بوان فيزيبل رجعتو فوالا تبان، والكومبو بوكس واحد بوان فيزيبل حتى هو يبان. داكوغ ها هما تي دي اي 101 تي دي اي 102. خصني غير نحط شويه د ليسباس هنايا وصافي. دابا خصني ملي نعمل هكذا ونكليكي في غوشيرشي خصو يجيب لي لا دوني باغ جروب. دابا قبل غنكمل بعدا هادو، ملي نكليكي في فيليير خصها تكتب لي هنايا فيليير، وخصها هنا تعمر لي بلي فيليير. هذيك اللابل تلف ها هو، حيت بان لي جا فوالا ها هو. قلنا ملي كليكي فيليير حتى هي خصو يعني من نفس تريتمون، خصو يافيشي لي هذا التكست. دونك انا نعمل كوبي كولي من بعد نحاول نجمع شي حاجه في لي ميثود. كتب لي فيليير ويعمر لي بلي فيليير اللي هما شنو هما لي فيليير اللي عندنا. ما عندناش اون كلاس فيليير ياك ديريكتومون عندنا دي دوني اللي هما ما عندناش في اون ليست. دونك غنكتب كومبو بوكس واحد بوان ايتمز بوان اد فوالا، غادي نعطيه لي فيليير اللي عندي هما هادو. تي دي ام تي ار اي داكوغ، كتب لي فيليير وهنا يعمل لي هاد لي دون. اذا كليكيت المهم بعدا هادو بجوج وهادي كتعاود فيهم بجوج بهم ياك. هاد الكود اللي كيختلف هاد الكود هذا، مي هادو من غير التكست هادو كيتعاودوا.
كنعمل واحد الميثود لا افيشي، انا كتافيشي لي زاليمون. نجيب هادو ندبلاصيهم هنايا ياك حتى هادي. وهنا غنعمل افيشي يعني تافيشاو لي زاليمون، وهادي غنمسح حتى هي هادي. بالنسبه ملي نكليكي في الغاديو بوطون ديال النيفو عاوتاني خصهم يتافيشاو لي زاليمون ويعمر لي الكومبو بوكس واللابل اللي تكتب لي فيه نيفو والكومبو بوكس بوان ايتمز بوان اد يتزادوا فيه لي نيفو اللي عندي اللي هما تي و تي اس. دونك حنا باقي في لي زيكزامبل لي زابليكاسيون ديالنا كلشي غيكون عندنا ديناميك، يعني حتى الفيليير تقدر تكون عندنا من كلاس فيليير كلاس نيفو نقدر نعملو هنا selected index ياخد زر فوالا. دونك اذا كنتي كتفنو خصو يتكتب ليه ما غاديش نعيط نافيشي هادي حيت ما خصنيش الكومبو بوكس، خصني الكومبو بوكس يرجع، خصني لابل بوان فيزيبل يرجع ترو، تكتب لي في لابل شنو قلنا نيفو ياك لا نو لا لا والكومبو بوكس يرجع انفيزيبل ياخد فولس والتكست بوكس يتافيش فيزيبل اتيغال ترو. داكوغ كنحاول نديبلاسي هذا هنايا ها هو ajouter quelques filières, quelques niveaux plutôt, quelques groupes. Voilà. Ah, on met les groupes. C'est notre sélectionner le premier. Filière. Ah, on met des filières. Niveau. Ah, on met les niveaux. Non. Ah, مزيان ياك. جروب خصنا نسيليكسيوني الاولاني وصافي. اذا كانوا كاينين لي جروب حسنا اصلا اذا ما كانوش كاينين لي جروب خصو يعطيني ان ميساج وما يافيشي لي والو لان ما كاينش لي جروب. ما نقدرش نكليكي في ريشيرشي، نقدر نعملو ان تيست في الحاله ديال لي جروب. دونك اذا كان هادشي كامل فوقاش غادي يعملو، اذا كان كاينين دي جروب يعني اف منو بوان ال جي بوان ليست ديالنا بوان كاونت كبار من زيرو. سينو يعطيني ان ميساج بوكس يقول لي شنو نكتبو في ميساج؟ aucun groupe par exemple affiche. ما كاين حتى شي جروب باش يتافيش. نسينا وهنا يعمل لي الكومبو بوكس
بوان سيليكتد اندكس ياخد له 0، لان هنا يكون ديجا كاين الكاونت. سيليكسيوني لو بروميي باش نيفيتيو ان اليوتيليزاتور يكليكي في هادي. خصني نشوفوها علاش ما كتافيشاش. فوالا ها هما سيليكسيونال الاولاني فيليير، ها هو نيفو، وهذا كدا عملت ليكزيكسيون. دابا باقي ما اجوتي حتى واحد. عملت ريشيرش، عملت جروب، عطاني وكان جروب افيشي، ولكن هذه خصها ترجع، ما خصهاش ترجع فيزيبل ترو. يعني هاد افيشي خصها تدخل هنايا حتى يكون كاين ديغون. هذيك الانترفاس ديال الجروب هي هذيك. دونك عندها شوف علاش كتافيشا مينيميزي المره الاولانيه. دونك غنعمل اف بوان égal windows state point معايا. غنرجع لهادي اف ستاجير، غنشوف الديزاينر ديالها. les boutons, les labels, numéro, data grid view, bouton, la forme ها هي. هاي دونك forms بوان form window state بوان دونك هذه ماكسيميل. نعاود نكتبها هنايا اف بوان form window state بوان قبل ما تافيشا وشوفوا واش غتافيشا معاوطه. فوالا ملي كنكليكي بور لا دوزيام فوا كتافيشا. علاش غادي نعملها حتى هنا في الجروب. شوف الديزاينر ديالها باش حتى هو فيه. ها هو كاينه عاد كيعيط الفورم لود. غنعاودها هنايا في الكونستركتور. غنعاود نعطيه this point window state est égal form window state point maximist. كاملين كيتافيشاو معوطين ياك، غير لا فورم الاولانيه اللي كنحلها اول مره. اي فورم تحلت في الاول. بعد نشوفوا علاش. غادي نكملوا دابا الكود ديالنا اللي قلنا ملي نكليكي في ريشيرشي خصو يعمر لي داتا جريد فيو. مي باش غيعمرها باللي لا ليست ديال ستاجير على حسب فين كليكيت انا، فاش من بوطون فاش من غاديو بوطون لي كوشي. دونك خصني نعمل ان تيست، خصني نقول له اذا كان كوشي هادي غيعمرها لي بلا ليست كامله، اذا كان
الاولاني غادي بوطون تيري بوان از ولا تشيكت از جافا. اذا كان لي مكوشي داتا جريد فيو بويسك قلنا غنعمروها بداتا سورس غنعطيها بوان داتا سورس. شاك فوا خصها تفيدا وتعاود تعمر. تاخد نول ومن بعد تاخد لا فالور اللي هي لا ليست ديالي قلنا كامله اف منو بوان ليست ديال لي ستاجير بوان ال ستي جي. دابا اذا كان الز يمكنش يكونوا كاملين وحده فيهم. اذا كان الراديو بوتون ديال الجروب هو اللي كوشي شنو خصو افيشي لي غير لا ليست ديال لي ستاجير باغ جروب. اذا كان فيليير لا ليست ستاجير باغ فيليير. دونك هنا سواء نكتب الكود في الانترفاس ولا بويسك عندي انا دي كلاس. حنا عملنا لي كلاس هاد المره. دونك غادي نجي هنا غنمشي لا كلاس ديالي اللي فيها لي انا غنافيشي لا ليست دي ستاجير. غنمشي لا كلاس اللي فيها ليست ستاجير بطريقه لي ستاجير وغادي نعمل نزيد دي ميثود على حسب اللي عندي في هذا. غنعمل بابليك واحد الميثود كتغوشيرشي ستاجير باغ جروب، وحده كتغوشيرشي باغ فيليير، وحده باغ نيفو واخرى باغ نو. دونك اذا عملت ميثود كتغوشيرشي ستاجير باغ جروب شنو غتغوتورني ميثود كتغوشيرشي لي ستاجير باغ جروب. غنعطيها الاسم ديال الجروب وغتعطيني لي ستاجير ديال ديك لو جروب. هاد لا ميثود شنو خصها تغوتورني؟ عملتها في لا كلاس وغنحتاجها في الانترفاس. شنو غتغوتورني؟ ستاجير. واش ستاجير واحد؟ ليست ديالها ماشي واحد، لان في واحد جروب عندي بزاف اون ليست ديال لي ستاجير. اون ليست ديال لي ستاجير. نسميها recherche par groupe. فوالا قلنا حنا في الكومبو بوكس كنختاروا لو نون ديال الجروب. دونك غنعطيها هنايا لو نون ديال الجروب. ملي كنكون كنغوتورني اون ليست اذا كتلاحظوا هنا راكم حتى اللي فلتت له شي حاجه في البي او راه كيعاودها هنايا. ديكلاري ديك لا ليست اللي خصني نغوتورني في الاخر. كانت لا ليست غتعمر بلي ستاجير ديال ديك لو جروب. دونك خصني نغوشيرشي بوغ شاك ستاجير على لي ستاجير ماين من لا ليست دي ستاجير. ها هي ياك. اذا كان هاد ستاجير لو جروب لو نون دو جروب ديالو هو هذا، دونك حنا عندنا في ستاجير جروب. دونك غنعمل اس بوين جروب بوين نو. كان لو نون ديال هاد الجروب هو هذاك لو نون اللي عندي هنا. شنو غيعمل؟ غاي اجوتي هاد ستاجير في هاد لا ليست جديده. شاك فوا كيبوكلي كيجبر ستاجير عنده ديك لو جروب اللي كنغوشيرشي عليه غادي تاجوتا في هاد لا ليست. في الاخر غيغوتورني هاد لا ليست. دونك هذه الاولانيه. خصنا وحده اخرى كتغوشيرشي لي ستاجير باغ فيليير. هي توطوني ستاجير. هنا غادي نعطيها لا فيليير وغادي نتيستي. والفيليير فين كاين؟ واش في ستاجير ولا في الجروب؟ فيليير كاين في الجروب. دونك خصو يدخل في الجروب من تما يدوز للفيليير. فوالا اذا كان الفيليير ديالو كيساوي هذا غي اجوتي هاد الستاجير. نفس لا ميثود غنعملو دابا ريشيرش باغ نيفو. دونك اذا كان لو جروب تاع النيفو كاين حتى هو في الجروب كيساوي هذاك لو نيفو غي اجوتيه لي في لا ليست وطوني لا ليست في الاخر. غادي نرجع دابا للانترفاس ديالنا. عملنا لي ميثود اللي غنحتاجو كاملين. باقا لي وحده ياك ديال لو نون. recherche les stagiaires par nom. Par nom عندي دو شوا.
واش بالنسبه لي كنقصد لو نون هو لو نون زائد لو برينون، ولا لو نون بوحدو، واش خصو يكتبوا لي كامل، ولا مثلا اذا كتب لي اس يعني يجيب لي الاسم ديالهم فيه اس، ولا اللي كيبدا باس. دونك عندي على حسب شنو بغيت انا. اذا بغيت نفتش بلو نون اكزاكت غنعمل هكذا، اذا كان اس بوين نون ديال هذاك ستاجير كيساوي هذاك لو نون غادي تاجوتا. اذا بغيت شي حاجه اخرى كونتيز ولا هذه من بعد نبدلوها. غادي نرجع دابا للانترفاس. ها هو شنو غادي نعمل فيه، غادي نعمل تيست. قلنا ملي كيكون كليكي هنايا، اذا كليكا في الجروب هو اللي مكوشي. دابا الداتا غريد شنو ميثود غنعيط اللي عملت ريشيرش باغ جروب وكتغوتورني ليست. دونك ديريكتومون داتا غريد فيو بوان داتا سورس. دونك هذه نول غنعملها في الاول لان دائما خصها تفيدا وتعاود تعمر. هنا لا ليست كامله، وهنا غنعطيها اف منو بوان ال اس. دابا لما غنعيط لا ليست اللي كتغوتورنا من هاد لا ميثود اللي سميتها ريشيرشي جروب. دونك كنكتب هكذا بوان ريشيرشي جروب. هاي كتغوتورني اون ليست، يعني نقدر نافيكتيها داتا سورس. خصني نعطيها غير ديك لو جروب فيغ يكون عندي في الكومبو بوكس وسيلكتد ايتم ولا تكست الز، ولا نعمل ليست ستاجير كتساوي اف منو بوان ال اس بوان هادي، وعاد ديك لا ليست نجيبها نكتبها هنايا بحال غنكمل الز اف. اذا كان ماشي جروب راه فيليير هو اللي مكوشي، غادي يجيب لي ريشيرش با فيليير وتا هي من الكومبو بوكس. كان راديو بوطون ديال نيفو هو اللي كوشي، غادي يجيب لي ريشيرش با نيفو حتى هو غيكون عندي عمر في الكومبو بوكس. از حنا ضروري كيكون كلشي وحده، وكانت حتى وحده فيهم غيكون هو لو نون ياك. في الحاله ديال لو نون باش غيعمر لي داتا غريد فيو بوان داتا سورس بريشيرش اف منو بوان ال اس بوان ريشيرش باغ نون. وهنا غنقراه ماشي من الكومبو بوكس بالتكست بوكس. فوالا if else دونك عملنا تيست الراديو بوطون مع داتا غريد فيو مع الريشيرش. دونك هنا جاتني اسهل نعمل بداتا سورس على انني نعمل فور ايتش. سينو كان خصني نافيكتي كري واحد الليست هنا في هاد الاف هادي نعطي لها هاد لابارتي، في هادي نعطيها هادي، في هادي، وفي الاخر عاد نعملو فور ايتش ستاجير من ديك لا ليست داتا غريد فيو بوان روز بوان اد. نعطيه لي زاليمون. نعملو تيست. خصنا ناجوتيو بزاف لي ستاجير باش نقدروا نتيستيو معاوطين. تي دي اي واحد، تي دي اي جوج، تي دي اي خمسة، تي دي ام 201، تي ام سير تي 101 102. غنعتبر بان تي ار اي بيد تي باش نتستي تي ار اي 103. هذيك عملتها خطا. هذه عرفتوا شنو كليكت في داتا غريد فيو وانا ما عاملاش ليفل مود كليك. خصني نعاود نسيزي، غنعاود نسيزي. خصني حنا ما عاملينش ليفل مود كليك في داتا غريد فيو وانا كنت كنكليكي فيها. خصني نزول لها البوسيبيليتي انا اليوتيزاتور يكليكي في شي اليمون.
تي ار اي قلنا غنعملو حتى هو تي. كنأجوتي بزاف غير باش يبان. فوالا غادي نرجع لي ستاجير، غادي ناجوتي دي ستاجير. واحد، خصني بزاف د الاسماء، ناخذ الاسماء من هنا. خصني في التيست كان خصني نعمل بالنسبه لو نون، كان خصني نعمل له التيست على حسب واخا نعملو مينيسكول اكسبتي، ماشي ضروري نعملو كما كتبتو انا كان ماجوسكول ولا مينيسكول. المهم ياخذ لي ما ياخذش، ما يكونش سونسيبل على كاس، ياخذ لي لا فالور تال كيلي. زعما عملت بوعسول مينيسكول يطلع لي حتى هذا واخا هو مكتوب عندي او ماجوسكول. كان خصنا نعملو هاد التيست. دو trois voilà, ajouter pas qu'en ajouter d'autres. 4 ولكن غنبدل لو جروب غادي ناجوتي 6 7 باقي غنأجوتي 8 باش في الغشاش يقدروا يبانوا لي دي دوني. نقدر نعمل خصني نعمل سكرول في داتا كريد فيو. داتا كريد فيو ناقصه سكرول، سكرول. غادي نرجع دابا ستاجير وشيرش. هاهما طلعوا لي كاملين عندي 9. لاحظوا دونك اذا عملت جروب بغيت غير ديال 105، هاهما غير ديال 105. 101 هاهما د 101. 202 ها ما كاينش 202 تي ار اي 205 ها هكا. دونك هذه مزيانه. رجعت لهنا عملت غوشيرشي. خصني نعمل له باش ملي رجع لنا نعمل غوشيرشي يرجعوا هادو انفيزيبل، باقي ما عملناهاش. ما يبقاش يبان هذا. دابا اذا عملت فيليير، اذا عملت تي دي اي، هادو كاملين تي دي اي من 1 حتى 5 تي دي اي. دونك اذا عملت فيليير عملت تي دي اي من 1 حتى 5. هي 5. عملت تي دي ام عندي 1 يمكن في التي دي ام لا حتى 1. دونك اذا عملت تي ار اي عندي هما 2. تي ام سير عندي 2. داكوغ. اذا عملت باغ نيفو شوفوا غير باش نتاكدوا النيفو راه عندي هادو تي 4 تي
متبقي 5 غيكونوا تي اس. دونك غنتاكدوا. دونك تي اس هاهم تي هما هادو. اذا بغيت دابا نغوشيرشي باغ نو بوعلي، عملت بوعلي هاي داكوغ. دونك شنو قلت بقى لي ملي عملتوس خصو يرجعوا فيزيبل هادو فولز ياك. هو التيست اللي بقى. وبقى لنا اذا بغينا في لو نو خصو واخا انا كتبها له مينيسكول هنا طلع لي. انا دابا اذا كتبت، شوف اذا كتبت تغوشيرشي ما عطاني والو اصلا، ما بداش. لا خصني نكتب له نو هكذا. عطاني حتى واحد، تبدا مينيسكول. هنا ملي كليكي في هادي خصهم يرجعوا تكست بوكس لابل خصو يرجع فيزيبل فولس. التكست بوكس حتى هو مبقاوش يبانو لان في هاد الحاله غيبانو كاملين لي دوني كاملين. والكومبو بوكس حتى هو قلنا في لو نو خصني نجي هنا هادي ديال الاسم بوان. كاينه سكون ابل واحد لا ميثود اسمها كاينه equals in your case. فين هي؟ equals in your case. كاينه in your case فين هي؟ وكاين حل اخر هو اننا نعملوا له تيست. نعملوا له بوان تو اس بوان نو يردهم بجوج ياك ماجيسكول ويقارنون هذاك الماجيسكول. هذا الحل. كاين هذا الحل. كاين حل اخر equals in your case. فين هي؟ دونك هنا غادي اذا كانت مينيسكول غير دا ماجيسكول، كانت ماجيسكول غتبقى ماجيسكول. دونك غنقارنها في ميم تيب ولا العكس ردهم جوج مينيسكول ويقارن المينيسكول ديالو. نتيستيو لوطر سوليوشن هي هذه. كنعمل if string بوان كومبا بوان ايكوالز. كنستعمل هاد لاتريبيو هذا. لا فالور الاولانيه هي اس بوان نو، الثانيه هي لو نو، الثالثه هو هذا. كنعمل string comparison string هذا بوان هذا in your case. فوالا نتيستيوه. داكوغ نعملو التيست ديالها. دونك ميثود ايكوال string بوان ايكوال سي ميثود كتكومباري كتغوتورني ترو اذا كانوا متساويين، فولز اذا كانوا ماشي متساويين. وهذا باش ينيوغي الكيس يعني واش ماجيسكول ولا مينيسكول. نعمل تيست. نعمل غير جروب واحد باش نتيستيو. طاجير ميزاجور إذا عملتو ماجيسكول نعمل واحد اخر بنفس الاسم ولكن عملتو دابا مينيسكول. رجعت نغوشيرش ها هما ثلاثه بهم، هذا وهذا راه فحال فحال. اذا عملت باغ نو عملت
كتبتها مثلا بماجيسكول هنايا، خصهم يطلعوا بجوج بهم، ما طلعوا بجوج بهم. كتبتها بالمينيسكول حتى هي خصهم يبقاو بجوج بهم. داكوغ، دونك سي كوريكت هذاك لا ميثود. سينو اذا نسيتوها دونك كتردوهم بجوج بهم نفس اما مينيسكول اما ماجيسكول وكتقادوهم. شنو بقات؟ شكون عنده شي سؤال بعدا؟ شكون عنده شي سؤال؟